دونك نشوفوا مع بعضنا اليوم درس جديد في مادة العلوم الفيزيائية وفيزيك دونك بريمير اني سيكوندير. L'intensité du courant électrique شدة التيار الكهربائي. Le courant électrique. Le courant électrique est un déplacement de porteurs de charge، يعني تنقل تاع دي بورتور دي شارج. اللي هما شكون لي بورتور دي شارج؟ يا اما لي زيليكترون دون لي ميتو والا لي زيون دون لي ليكيد اي لي غاز. لي زيليكترون دونك الالكترونات والا لي زيون اللي هما الشوارد. Définition. Un courant électrique est une circulation de charge électrique, déplacement des électrons dans les conducteurs métalliques ou le déplacement des ions dans un électrolyte. L'électrolyte est un محلول الشريدية. Grand 2. Les effets de courant. تأثيرات التيار الكهربائي. اليوم في الواقع شفناهم في السنة السابعة هذوما. Le courant électrique se manifeste par ses effets اللي هما effet thermique تأثير حراري، effet chimique تأثير كيميائي، effet magnétique مغناطيسي ولا نقولوا ميكانيكي. دونك وليفي ليمينيز اللي هو التأثير الضوئي. ليفي ترميك اللي هو بارتفاع درجة حرارة المصباح. ليفي شيميك كنحطو نستعملو الكتروليزور. ليفي مانيتيك نحطو إبرة ممغنطة دونك يعني معناها يقوي ايمونتي بالقرب من الأسلاك نلاحظوا أنه الإبرة تتحرك. ليفي ليمينيز اللي هو صمام المشع فإنه يصدر ضوءا. Grand 3. Sens conventionnel du courant. الاتجاه التيار الكهربائي. Le sens conventionnel du courant est de la borne positive du générateur vers la borne négative. يعني يسري التيار الكهربائي من القطب الموجب نحو القطب السالب. نرمزوله بسهم بطبيعة الحال هنا على أحد الأسلاك ونحطو بحذاه حرف إي. Alors que هنا قلنا le courant il dit un déplacement des électrons. C'est-à-dire l'inverse du sens du déplacement des électrons. إذا كان التيار يسري من القطب الموجب نحو القطب السالب فإن الإلكترون بطبيعة الحال يسري من القطب السالب نحو القطب الموجب. ردوا بالنا هنا سهم نحطو فوقو إي معناها راهو اتجاه نتاع الإلكترونات. هنا خاطر في البريمير اني باش يطلب منا ديما اتجاه التيار واتجاه الإلكترون. باهي نجيو هنا نبسطو الشريط التيار الكهربائي كيفاش. Prenons l'exemple d'un bac d'eau placé en haut. خزان تاع ماء نحطوه في الأعلى. باهي le nombre de gouttes d'eau qui passent en un point de la canalisation est appelé le débit. سرعة تدفق الماء. سرعة تدفق الماء هي في الواقع تمثل شدة التيار الكهربائي dans un circuit électrique. معناها عبارة عن جسمنا circuit électrique بالماء بالضبط. Le nombre des électrons qui passent en un point du circuit est appelé intensité du courant électrique. هذه هو واش معناها الانتنسيتي du courant électrique. هي عبارة عن باش نقيسو الكمية نتاع الماء وإلى سرعة تدفق الماء معناها النومبر دي غوت. النومبر دي غوت بالنسبة لنا نحن النومبر دي زيليكترون. L'intensité du courant électrique est le nombre des électrons libres qui circulent en une seconde dans un conducteur. conducteur هو الناقل بطبيعة الحال. هذا طبعا تقريبا نبسطوا به l'intensité du courant électrique. Donc intensité du courant électrique شدة التيار الكهربائي. L'intensité du courant électrique c'est le débit. débit كما قلنا سرعة التدفق. de charge électrique. charge الشحنة الكهربائية. Elle exprime la quantité d'électricité Q exprimée en coulomb qui traverse les conducteurs en une unité de temps اللي هي السكوند. L'intensité du courant électrique est exprimée dans le système international en ampères. السمبول نتاعها بطبيعة الحال هي A. هنا عندنا قاعدة باش نقيسو شدة التيار الكهربائي. الإي est égal delta Q sur delta T. delta وإلا Q sur T. تو سامبلومون معناها مرات انت والنوسيون نعطيهم لنا يا اما نستعمل دلتا كي سير دلتا تي ولا نستعمل تو سامبلومون دونك كي سير تي. كي هي الشحنة الكهربائية والتي هي الطون. دونك الاي لهنا اون امبير الكي اون كولومب والتي بطبيعة الحال لازم يكون اون سيكوند. ردوا بالنا اون سيكوند. اذا كان عطانا الطون بالمينوت باش نحولوه لسيكوند نضربوه في 60. اذا كان عطانا الطون باللور باش نحولوه لسيكوند نحولوه نضربوه في 3600. دونك كي ايتيغال هنا كيما نشوفوا هنا كي ايتيغال اي فوا تي. من القاعدة هذه من نجم نستخرجو كي تيغال اي فوا تي. وإذا كان حاجتي بالطون بارفوا يسألني على الطون تي تيغال كي سور اي. دون لي كا دان كوندكتور اون ا كي تيغال ان فوا اي عدد الشحنات. معناها الشحنة هي عدد الشحنات في الشحنة البسيطة. كي تيغال ان فوا اي. دونك
اي est égal كما شفنا في الموان ديليكتريزاسيون. دونك كي est égal ان فوا اي. دونك اي نرجع لهنايا، اي est égal كي سير تي، نعوض الكي بالان فوا اي، تولي عندنا ان فوا اي سير تي، avec n هو le nombre des électrons qui circulent dans les conducteurs pendant la durée t. mesure de l'intensité du courant électrique، قيس شدة التيار الكهربائي. دونك هنا بطبيعة الحال pour mesurer l'intensité du courant électrique يلزمنا اباري هذه اسمها l'ampèremètre. On mesure l'intensité du courant électrique à l'aide d'un ampèremètre. son schéma symbolisé هنايا دورة فيه الصحارف. وفي الواقع برشا تلامذة يغلطوا لأنهم ما يحطوش لو بليس ولو موان، يلزم نحطوا لو بليس ولو موان. باهي لهنايا بطبيعة الحال كي نجي نركب يلزم لو بليس هذه من جهة القطب الموجب للمولد، والموان هذه من جهة القطب السالب للمولد. هنا نجمو نحولوا بعض الوحدات. 1 ملي امبير هو 10 3 امبير، 1 امبير هو 10 3 ملي امبير، 1 ميكرو امبير هو 10 6 امبير. هذوما بعض الوحدات اللي لازمكم تعرفوهم. كومون اوتيليزي ان امبيرمتر؟ هنا في الواقع يلزمني نعرف كيفاش نركب الامبيرمتر خاصة في التي بي. L'ampèremètre doit être toujours placé en série بالتسلسل. Il faut choisir le calibre le plus élevé afin d'éviter de détériorer l'ampèremètre. يعني نحاول أول حاجة نعملها هي نحطه على أكبر كاليبر باش ما يتكسرش، ما يتحرقش معناها. Le meilleur calibre est celui le plus proche de la valeur de I et qui lui est supérieur. دونك هنا كيفاش نعمل؟ أول حاجة كي نحطو نستعملو الأمبيرمتر نحطوه على أكبر كاليبر ونبداو نصغرو بالطريف بالطريف. إذا كان عندنا أمبيرمتر أنالوجيك اللي باللبرة معناها نبداو نصغرو بالطريف بالطريف حتى لين اللبرة تفوت المنتصف. إذا كان فاتت الكرون كل رجع للكاليبر اللي قبل. فيت في يلزم تكون هذا. Mais en utilisant un ampèremètre analogique معناها بالأيغوي، لهنا la valeur utilisée ولا la valeur indiquée par l'aiguille ne représente pas l'intensité du courant. معناها العدد اللي تشيروا الإبرة لا يمثل الشدة. دونك يلزمني نستعمل القاعدة اللي هي I يساوي L فوا C sur E. ال L اللي هي lecture. lecture اش معناها؟ القراءة. دونك هو nombre de gradation indiqué par l'aiguille. ال C هو الكاليبر، دونك الكاليبر شوازي. وال E l'échelle اللي هو السلم بطبيعة الحال بالعربي دي لومبيرمتر، و نومبر توتال دو جرادياسيون يعني عدد التدريجات الجملي. سانكيامون لوا دو نو، أهم شيء هو قانون العقد. هذا بطبيعة الحال شفناه في الويتيام. قانون العقد لا سوم الجبريك، مجموع شدة التيارات ديزانتونسيتي دي كورون كي رونتر التي تدخل الريف معناها ا ان ني ايت ايكال على سوم ديزانتونسيتي دي كورون كي اون سور التي تخرج من العقدة. هنا كما نشوفوا مثلا عندنا هنا عقدة مثال. كيفاش نعرفوا التيارات الواردة والتيارات الخارجة؟ اللي السهم نتاعها متجه للعقدة كما اي 4 هنا تسمى الواردة. اللي السهم نتاعها خارج من العقدة كما اي 1 واي 2 واي 3 هي الشدة الخارجة. إذا القاعدة تقول مجموعة التيارات الواردة دونك لا سوم دي انتونسيتي كي اونتر اللي هي اي 4 ايت ايكال لا سوم دي انتونسيتي كي اون سور الخارجة اللي هما اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3. هنا بطبيعة الحال لوجع الشدة الناقصة. هنا علاقة رياضية بطبيعة الحال. إذا كان نحب نلوج على إي 1، إي 1 يساوي إي 4 إلا بين قوسين إي 2 مع إي 3 إلى غير ذلك. دونك لوا دونيسيتي دي لانتونسيتي. دونيسيتي معناها أحادية الانتونسيتي. الانتونسيتي ما تغيرش. وقتاش ما تغيرش الانتونسيتي؟ دون ان سيركوي اون سيري. Dans un circuit en série l'intensité du courant est la même en tout point de ces circuits. يعني كيبدا عندنا دارة بالتسلسل الشدة هي نفسها في كل نقطة من نقاط هذه الدارة. تقريبا هذا أهم ما يخص بالنسبة للانتونسيتي دي كورون إلكتريك. كالعادة pour me contacter donc adresse email fradshakib@yahoo.fr وإلا تبعثوا لي انفيتاسيون على الفيسبوك شكيب فرادي. دونك حاولوا تبارطاجيو الفيديو الماكسيموم. إذا كان عندكم دي كومنتير دونك اكتبوهم لي تحت الفيديو. نتلقاو إن شاء الله في فيديوهات جديدة. إلى اللقاء.